ارفع. حسن انت صورت هناك يا احمد؟ لا ما كنتش خايف ممكن حاجه تيجي كده. طب خلاص صور هناك بس. معلش انا اسف. ولا معلش انا بس هرفع بس الكاميرا لحظه. لا ماشي، ما قول لي وانا ارفع ايدي انا، مش مشكله. ما تتكلمش مش هدي التعليمات، هو على حسب راحته كده. لا بس انت ما تصورش، اشتغل صح. انزل في ايدك الشوط الثاني صح يا معلم. وديك انا على مهلكم خالص، ما تستعجلوش خالص. يا جماعه هو ايه ده يا فندم؟ الزبق الاحمر. استنى كده. اللي واقف ده ايه؟ شيل ده شيل ميه. يلا بقى. على مهلكم خالص. ايدك حاجه. دولة اشرف خير. نعم. على مالك يا شباب. موبايلات يا جدعان النبي ما تخش الشارع. هو هوا صح؟ عشان خلاص يلا بس هترفع، هنروح بالرجل هنا والراس هنا صح؟ نطلع كده يلا. بص يا حبيبي ارجع كده ولا كده؟ سيب عشان انا شغال يا عم. انا خبور هنا. تمام يلا سمير ارفع. يلا بقى. نعجبك على انا صرت في اللقطه دي. رجل ورجل بقى. في دجره هنا، في دجره من شرقه، في دجره من شرقه، في دجره. لا نزل الرجل خلي بالك رجل عندك على بقى. حاجه هيقول يا جماعه ايدك. استنى ايه اشرف. لا خلاص طلع. ما تعملش خلاص. طلع هو على ايده هرفع ايده. نزل ايدك. اوه استنى. لا انا اهو يا جدعان، محدش يزق. ايه يا جدعان؟ لا كده خلاص. لو في بقى خلاص. طبعا كل ده ما شاء الله.